سلام بنات، كي دايرين؟ اش اخباركم؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير، ومرحبا بكم عندي في داري ومرحبا بكم عندي في القناة ديالي رزان بيوتي. اللي ماشي يشوفني اول مره، انا اسماء من مدينة خنيفره. كنقدم لكم فيديوهات يعني تنشهر فيها بعض الاماكن في مدينة خنيفره، في اي مدينة مشيت لها، شي حاجة عجبتني تنشاركها معكم، وكذلك كنشارك معكم المجال ديال الحلاقة حيت ال domaine ديالي، وكذلك l'esthétique وكل شيء. المهم داكشي اللي عندي كنشاركو معكم، وملي كيكون شوية هكا اوقات الفراغ تنحاول نشارك معكم ايام العيد، الافراح والمناسبات. اليوم جيت باش نبارك لكم العيد، عواشركم مبروكه وعيدكم مبارك سعيد يا ربي، باش ما تمنيتو يدخل عليكم الصحة والسلامه. وكما العادة دائما تنشارك معكم الحويجات اللي شرينا في العيد وكل شيء. المهم خرجنا حنا للمدينة وتقدينا حويجات للوليدات وكل شيء، وان شاء الله غنصور لكم شي مقاطع. وبالنسبة لي انا كيما شفتوا شنو خديت عباية، تنوريكم اللبسه كي العباية كي جاتني. هانتوما هانتوما خديت معها هاد السويك هذا ديال الجاكوار، وطلعت لبسه زوينة تبارك الله. من فوق ظهري ما فيها والو، ولكن من هذا غزاله تبارك الله. هادشي اللي كاين البنات. لبست لها في رجلين غير هاد الصنيدله هادي اللي كنت شاركت معكم ديك المرة، جات فنه مع العباية وجاتني مناسبة. دابا ان شاء الله من بعد ما شفتوا العباية غادي نمشيو دابا عند لوستي باش ندوزو معها العيد ونشارك معكم العيد ديالي. عيدكم مبارك سعيد، واجيو معايا ندوزو العيد مجموعين. بابا. وكما العادة دائما كنلقاو غزلان تبارك الله عليها ما شاء الله عليها، كتوجد لينا الشكيلات الحلوة وكل شيء. حتى حنا خدينا معنا واحد البلاطو، وهي دارت البغرير ودارت الكيك وزادت الحليوات كما شفتوا. المهم ما شاء الله عليها، الله يعطيها الصحة، عندها موهبة كبيرة في هذا المجال ديال الحلويات، الله يكمل عليها ويرزقها الصحة والسلامة. وكهكذا كان الفطور ديالنا داز كأي واحد في المغرب، كيفاش كندوزو الفطور فرحانين وعاجبنا الحال، والوليدات حتى هما كيكونوا فرحانين. وسمحوا لي بزاف والله العظيم، هاد la vidéo راه كان عندي ولكن مشاو ليا من مقاطع وجاني قصير بزاف باش نحطو بوحدو، قلت خليه حتى نلقى شي حاجة فاش غادي ندمجو مع شي مقطع اخر ونحطو لكم. وسمحوا لي بزاف راه عندي ظروف هاد الايام وما تديوش عليا، ان شاء الله ملي غادي تكون ظروفي مزيانه غادي نحاول نحط لكم فيديوهات اكثر من هكا ان شاء الله. المهم من بعد ما فطرنا وتغدينا مع لوستي دوزنا وقيت زوين بزاف بزاف بزاف. خرجنا مع الوليدات، درنا صوره جماعية عند جمال المصور، ودوزنا من تما طلعنا للدار، بدلنا حويجاتنا كما شفتوا، بدلات رزان حتى هي حويجاتها وبدلت انا حويجاتي، وعاودنا خرجنا مشينا لفلورينزا. صراحة ضربنا دويره في المدينة وصورنا صراحة وصورنا كل شيء، ولكن تمسحوا لي ما عرفتش علاش شنو المشكل وصافي. وجينا هنايا لفلورينزا باش نتعشاو من بعد ما سالينا مساريه، وجينا هنايا باش نتصوروا. ها انتم خليكم معايا. كيما شفتوا البنات، حنا جينا دابا لفلورينزا، بغينا ناكلو شوية هنايا، نرجعو بغينا ناكلو وجبناهم هنايا، وهانتوما معنا كيما شفتوا هي عامرة هنايا. بزاف لقينا واحد البلايصه هنايا مزيان، صافي غادي نتعشاو وغادي نمشيو ان شاء الله للدار. خليكم معايا ال vlog ان شاء الله. وما من بعد ما جات النوبة ديالنا باش نطلبوا ال commande، راه عرفتي واحد الضغط على السربيه مساكن، راه بزز باش وجدوا لنا هذا الشيء بالحزاره والحال مشى، واضطرينا اننا نطلبوا غير جوج les tacos والباسيشو وجوج عصير وجوج مناضات. المهم هادشي اللي كاين البنات، la vidéo ديالي هو هذا، نتمناه يعجبكم يا ربي وقبلوا عليا، وان شاء الله تكون الامور مزيانه وميسره، وان شاء الله غندير لكم فيديوهات احسن من هكا وطول من هكا. وقبلوا عليا وتهلاو لي فراسكم ومزيد من الدعم، وشكرا.